وينضم إلي عبر زوم من قبرص ستافروس توسيوس رئيس أبحاث الاستثمار في أوربكس. أهلا وسهلا بك سيد ستافروس. بداية أريد تعليقك على ما سمعناه من بنك إنجلترا اليوم. هل كان في الإعلان ما فاجأك؟ شكرا على استضافتي في برنامجكم. بداية بالنسبة إلى بيان السياسة الصادر عن بنك إنجلترا، من الواضح أنه لا يودون إعطاء هذه الإشارة بأنهم فعلا سيدخلون في النطاق السالب، ولكن البنوك عليها أن تكون مستعدة، فبالتالي يمكننا أن نعتبر بأنها إشارة مزدوجة ولأغراض فنية. هم لم يشيروا بوضوح، فأن بنك إنجلترا قد أجل الدخول في هذه المستويات السالبة للفائدة على الأقل 6 أشهر، وعلينا أن نأخذ بالاعتبار بالطبع المستويات المحلية وليس الداخلية، حيث أنه نعرف أن هذه المستويات الفائدة هي مناسبة في الوضع الحالي. أما بالنسبة إلى ردة فعل الأسواق فلا بد من أن ننظر فيما كان يفكر به المتداولون قبل صدور قرار بنك إنجلترا. كان لدينا الحديث بشكل كبير عن أسعار الفائدة السالبة، فبالتالي هناك استباق كبير من الأسواق وكانت الأسواق لتحتسب ذلك، وبالطبع نحن لاحظنا بأنه الأسواق هل فعلا احتسبت هذه الأسعار نعم أم لا. فأن بنك إنجلترا بطريقة أو بأخرى أعطى هذه الفكرة والإشارة بأنه قد نشهد هذه المستويات عما قريب في المستقبل المنظور. فأن بنك إنجلترا يوحي ويقول بأنه لن يعطي هذه المستويات الحالية اليوم، بل أعطى هذه الدفعة إلى 1.37 للاسترليني حيث ارتفع. وأيضا أن الاقتصاد كان على عكس ما كنا نتوقعه، أيضا كان فيه بعض التشدد. بنك إنجلترا كان متفائلا وأشار حتى إلى ارتفاع في التعافي. إذا كانوا مخطئين فبهذا يعني أن التغيير القادم في السياسة سوف يكون في الجانب المتشدد، حتى وإن كنا نتحدث في المستقبل عن ربما عامي 2023 2024، حيث أن هناك الكثير من التوقعات أنه حتى بعد هذه الإغلاقات قد نشهد انخفاضات أكبر. وحتى بشكل عام إن هذه السياسة وبيان السياسة البنك الإنجلترا يوضح بأنهم لن يدخلوا في النطاق السالب حاليا، وأغلبية المحللين يقومون بتقييم السيناريوهات المختلفة لسياسة بنك إنجلترا وعلى أنها ستبقى كما هي عليه إلى حين فعلا حلول شهر مارس. وبعد عيد الفصح قد نشهد إعادة تقييم للوضع، ولربما على الأرجح حتى هناك بعض التعديل، على الرغم من أنه نلاحظ أنه من اليوم إلى حينها قد نشهد الكثير من التطورات. ما الذي سيحدد اتجاه التعديل الذي تتوقعونه في هذه الأشهر حتى عيد الفصح؟ عندما نتحدث عن أسعار فائدة سالبة فلدينا بعض الأمور التي لابد أخذها بالاعتبار. أولا، ما قد يثير اللغط هو أن بنك إنجلترا ما زال يطلب من المصارف أن تكون مستعدة لهذه أسعار الفائدة المتدنية، وهم يشيرون إليها، فهم ربما يقولون ذلك ويقولون المصارف استعدوا، فهذا لكي يضمنوا بأن المصارف من الناحية التشغيلية ستكون جاهزة إذا ما فعلا وصلوا إلى مستويات الفائدة السالبة بعد 6 أشهر. التوقعات في بريطانيا تبقى صعبة، وكما كررنا هذا لعدة أسباب، لأن الجائحة ما زالت تلقي بظلالها. وبالنسبة إلى الأسواق وما يقوله بنك إنجلترا للأسواق، نحن لا نغلق الباب لنسب الفائدة السالبة، ولكن هذا سيكون لاحقا، أو على الأقل هكذا فهمت الأسواق هذه السياسة. كان هناك التركيز بشكل كبير على محاولة عدم إعطاء الإشارة بأننا سنصل إلى مستويات فائدة سالبة، ولكن الإشارات السابقة لبنك إنجلترا كانت قد أعطيت للأسواق مسبقا وأصلا. وبالطبع إذا ما قارناها بتوقعات بنك إنجلترا على وجه أخص بالنسبة إلى معدل التضخم، إنهم يرون على أن التضخم، وهنا أقتبس، أنها أقل من 2%، وهي لم ترتفع بما يلزم، وبالتالي هذا يستلزم خفض أسعار الفائدة. توقعاتهم الاقتصادية أفضل بكثير مما كانوا يتوقعونه، لأنه ربما هناك بعض التوافق
بأن بنك إنجلترا بطريقة أو بأخرى سوف يقلص توقعاته للربع الرابع إلى ناقص 4%، في حين أنه كان قال فقط هي 4%. إذن انكماش ب4%. كل هذه العوامل إذا ما جمعناها ببعضها ورأينا بأن الجميع كان يتوقع هذا الاجتماع أن يتحدث عن ما سمعنا له. كل المحللين قد اتفقوا بأنه ما من تغيير في السياسة النقدية، فبالتالي كنا هذا ما نتوقعه، هذا الحديث عن نسب فائدة السالبة. نحن لدينا بالطبع إجابات واضحة بأنه لن يكون لدينا نسب فائدة سالبة إلا بعد 6 أشهر، وبالتالي هذا يجعلنا نعرف أنه في منتصف الصيف نتوقع حينها أن يكون لدينا عدد جرعات موزعة كافية إلى حينها، وحينها نسب الفائدة قد تكون فعلا معتمدة، إلا إذا ما كان هناك تغييرا كبيرا من حيث توزيع اللقاحات أو الأنشطة الاقتصادية. ولكن مرة جديدة نحن لدينا التيسير الكمي، وبرأيي هو دون شك. نعم، ستافروس توسيوس، شكرا جزيلا لك، رئيس أبحاث الاستثمار في أوربكس. شكرا جزيلا لك، الفكرة وصلت. مشاهدينا، دعونا نلقي نظرة